أعيني جودا ولا تجمدا، ألا تبكياني لصخر الندى، ألا تبكياني الجريء الجميل، ألا تبكياني الفتى السيدا، طويل النجاد رفيع العماد، ساد عشيرته أمردا، إذا القوم مدوا بأيديهم إلى المجد مد إليه يدا، فنال الذي فوق أيديهم من المجد ثم مضى مصعدا، يكلفه القوم ما علهم وإن كان أصغرهم مولدا، ترى المجد يهوي إلى بيته يرى أفضل الكسب أن يحمدا، وإن ذكر المجد ألفيته تأزر بالمجد ثم ارتدا، وإن ذكر المجد ألفيته تأزر بالمجد ثم ارتدا.